القصف شغال ليل مع نهار، بيوت تهدمت، المعيشة صعبة. بالتالي الناس بتدور على الأكل، يعني الصحيح الناس بتدور إنها تعيش، تأمن حالها للأيام اللي جاية، خايفة لأنها بيأمنوا في حالهم. سيء. إما تقول فيه يعني إنه نفسية البني آدم متريحة، لا مش متريحة، إحنا مش متريحين يعني بالمرة. إيش اللي خلاكم تطلعوا؟ أنا اللي خلاني أطلع الصحيح خايفة على الباقيين. أنا ابني استشهد وهو رايح يشتغل في الشفا، عامل نظافة ابني، وبقول يعني معي اللي واحد راح له الحمد لله. بالنسبة للناس وضعها صعب في الشمال، عن جد وضع الشمال صعب كثير معيشته.